السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا آخر بارتي عندنا بالنسبة للجيومتريك دو الموليكيل بي إيكال 6 صافي بي إيكال 6. ألوغ غادي نشوفوا لي زيكزومبل إكسيتيرا كيما درنا في الحصص الفايتين. دونك كيما قلنا لا شابيتر سهلة بزاف، بسيطة بزاف، سامبلومون. نتمنى أنكم فهمتوها، لأن شي حاجة بسيطة أي واحد يفهمها غير بالبي دي إف تقدر أنك تفهم هاد الشابيتر بكل سهولة. ألوغ نكملوا البارتي ديالنا، نشوفوا ليكزومبل الاول، نعطيو لي زيكزومبل ممكنه اللي عندنا. نديرو اكزومبل بحال سي اف 6 سي اف 6 صافي سي اف 6 سي تري بيان. الوغ سي اف 6 اذا درنا الشكل ديالنا كي غادي يكون سي ودايرين عليها اف 6 د اف 3 ها جوج عفوا ها جوج ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 اس لا كوش دو فالونس ديالها كتكون 6. سي تري بيان، هي هادي سي بيان تكون رمز هادي، وهادي لا كوش دو فالونس ديالها تكون بحال هكا، لان حتى هي دايرين عليها 7 لي زيكترونات لا كوش دو فالونس. هادشي شرحناه في لا ستركتور دو لويس. اللي ما شافش البارتي ديال ستركتور دو لويس يمشي يشوفها باش يفهم كيفاش يدير هاد ستركتور دو لويس. مهم بزاف باش اننا نعرفوا لا جيومتريك دو موليكيل. سي تري بيان. الوغ لا جيومتريك ديال هذا شنو كيشكلنا؟ كنشوفوا ان هاد الموليكيل هادو ما كيحملوش بعضياتهم، يعني خاصهم يمشيو لابعاد زوايا ممكنه، وابعاد زوايا ممكنه هنايا وهو ما يسمى بهرم ثماني السطح. ثماني السطح صافي، واحد الهرم عنده 8 سطوح، ولكن كيكون عنده لا باز ديالو كتكون من واحد كاري، من واحد المربع نقولوا كاري صافي. يعني ابعاد المسافه كان تشوفوا شو معايا باش نفهم لكم. هذا هو داك نهبطوا شويه باش ما عرفاش كيبان لكم هذا لتحت. هذا وي كيبان سي تري بيان. الوغ غنديرو بحال هنايا هنا هكا، بحال هكا واحد المربع هكا سي بيان. هنا كاينه اس صافي، هنا كاينه اس، هنا كاينين بربعه سي بيان. واحد غادي يكون خارج لان غادي يكون المقابل ديالو غادي يكون خارج، دونك واحد غادي يكون خارج، دونك غادي يكون هنايا واحد داخل صافي. هنا لا ميم شوز، واحد خارج واحد داخل. الا بقيتو عاقلين في الحصه الفايته ما كناش درنا هاد الرمز، درنا بحال هكا ياك، لان ما كاينش واحد داخل هنايا. وكان واحد داخل هنايا غادي نرمزو. دابا هنا كاينين جوج في هاد لوبلا، واحد داخل واحد خارج، يعني غادي يكون هكا. هذا اللي داخل كنرمزولو بهكا، وهذا اللي خارج كنرمزولو بهكا. دونك هادشي سامبلومون راه بسيط صافي سي بيان. الوغ هنايا تكون عندنا اف كما العلاقه اف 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 صافي. نديرو لها التوشيه يدوب اللي برياولهم صافي. هادو لو بلا كاينين في البلا كيشكلوا لنا شنو؟ كيشكلوا لنا على شكل مربع اللي جينا نشوفوا صافي. يعني كاينين في هاد البلا هذا صافي سي تري بيان. يعني الزوايا اللي بيناتهم شكون هي؟ دونك جبتي دابا الزاويه ديالها شحال تكون 90 درجه، راه باينه الزاويه بيناتهم هي 90 درجه. دونك 90 درجه باينه صافي. عندنا واحد الربعه ما كيتحملوش، حنا كنهضروا على 4 اكزومبل على 4 ما كيتحملوش. شكون هي المسافه اللي وكيتلاصقوا في هذا لو بوين هذه؟ شكون هي المسافه، شكون هي الزاويه اللي تكون بعيده لو ماكسيموم بيناتهم؟ هي نيت هي 90 درجه، لو ماكسيموم بيناتهم بربعه. ما عرفتش كيفاش نقص معاكم هنايا. المهم هي هذه. دونك هادو ما كيتحملوش، دونك كيبعدوا لو ماكسيموم يعني 90 درجه. الا زادوا شويه هكا غادي يقرب لهادي، غادي يقرب اكثر من 90. دونك 90 هي اكزاكتومون المسافه اللي ماكسيموم بيناتهم بربعه صافي. 90 درجه 90 دوغري سي تري بيان. وواحد واقف هكا وواحد واقف هكا صافي. غادي نشوفو داك اللي واقف هكا راه بروبونديكولير، يعني حتى هو 90، يعني زواياو كاملين بحال. ولكن ركز معايا راه ماشي بنفس لو بلون. هنا فين كاين المشكله. دونك هذا يعطينا اف وهذا يعطينا اف سي تري بيان صافي. ها الشكل ديالنا بسيط بزاف. في البارتي الثانيه فين غنلقاو مشكل؟ شكون اللي غادي نحيدو؟ واش اللي كاين في هاد اللاكس هذا نسميوه زد، ولا في هاد البلا؟ هنا غادي نشوفوا حصه شي حصه فايته دابا شويه نيت في هاد البارتي. هاد الزاويه اللي بيناتهم شحال؟ 90 درجه حتى هي.
دونك الزاويه اللي عندنا هي 90 درجه. دونك الاسئله الممكنه هنايا نكتبوهم. السؤال الاول وهو لي زونغل عندنا هي 90 دوغري، سي فري بيان. السؤال الثاني لا فيغور دو ريبلسيون. لا فيغور دو ريبلسيون راه ساهله هاهي، اوكتا ادر، سي بيان. لو جيوميتريك دو موليكول، هنا ما عندنا حتى ليزون ما عندنا حتى دوبل ليزون، الروابط الحره ما عندناش، دونك ما غاديش ياثرونا على الشكل اللي بقى، لان ما كاينينش، لان الروابط الحره هما اللي كيغيرونا في الشكل، هما الانفيريسور ديال جيوميتريك دو موليكول، هما مؤثرين. الوغ يعني غادي تكون عندنا هنايا اوكتا ادر. شكون هو اوكتا ادر؟ كما قلنا هو هرم ثماني السطوح، واحد الهرم عنده 8 السطوح، هانت 1 2 3 4 5 6 7 8 السطوح، صافي. ولا كيقول لك لا ميم شوز بحال هادي، بيراميد اباز، الباز اللي تبدل اش كيتسمى هذا باز؟ كاري، اباز كاري، صافي. ولا سميها بلاصه اللي بغيتي تسميها سمي بحال هكا، بيراميد اباز كاري، صافي. على حسب لي بروف وكذا، صافي، يقدر يسميها بيراميد اباز كاري، سي تري بيان. الوغ نشوفو الحاله الثانيه. الحاله الثانيه هنا كاع ما حسبناها، معليش ها هما نحسبوهم هنايا. الوغ بي هنايا شحال كتساوي لنا؟ ان وهو عدد ليزون، 1 2 3 4 5 6 زائد او ما عنده حتى حاجه يعني صفر، يعني 6، دونك بي ايكال 6. الوغ الا جينا نشوفو التمثيل ديالو يعني ا اكس او، صافي. اكس هنا هو عدد لاطوم اللي ليزون فيهم هو 6، ياك. صفر ما عندنا حتى دوبل ليزون، دونك كتحيد يعني ا اكس 6، يعني اكزومبل الاول، صافي. غنشوفو دابا الحاله الثانيه، غنشوفو لي زيكزومبل سويفون. غادي نشوفو بي، كاين بي ار اف 5 وكاين عندنا اي اف 5، صافي. انت اختار اللي بغيتي فيهم، سي سامبلومون حنا نديرو بي ار اف 5 ونستخدم اي اف 5. الوغ بي ار دايره عليها 5 ديال لي 5، 1 2 3 4 5، سي بيان. اف كيما قلنا فيه 7 ديال لي زيلكترونات في لاكوش دو فالونس، ها هما تان. هادشي راه شرحناه فاش سلكتو دروس، ملي مشاش يمشي يشوفو. نحسبو بي شحال كيساوي لنا هنا، ولكن هنا كيكون واحد دوبل ليبل بالنسبه لبي ار، صافي ما نساوهاش، سي تري بيان. الوغ بي كيساوي لنا ان وهو عدد لي 1 2 3 4، دونك 1 2 3 4 5 زائد 5 وهو عدد لي زاتوم اللي هي في هذا بالنسبه لاطوم سنترال. دابا غادي نشوفو دابا عدد لي دوبل ليبل، واحد يعني شحال يساوي لنا؟ يساوي لنا 6، شي حاجه دونك نفس الحاجه، غير الاشكال الجداد اللي كنستنتجو، صافي. الرمز لي سومبل ها هو، سي بيان. الوغ هنايا تكون عندنا ان شحال كتساوي 5، وهنايا 1، يعني اما كتب اما كتب واحد راه بحال اما خلي دونك اغلبيه كيديروا غير سي بيان. غادي نحطو الرسم هنايا باش هنايا دابا نصاوبو الجيومتريك ديالنا كيما هذا. الوغ قبل ما نديرو الجيومتريك خاصنا نعرفو شكون اللي غادي نبدلو في هادو. واحد في هادو غادي تبدل، غادي يولي لنا دوبل ليبل. شكون هو؟ واش هادو اللي كاينين في البلا ولا هادو اللي كاينين في اللاكس؟ الحصه الفايته الا بقيتو عاقلين اختارينا دوك اللي كاينين في البلا. علاش؟ لان الزاويه ديالهم 120 درجه، و120 اكثر من 90، ولكن هنايا رصا، هنا كاينه 90 هنا كانوا غير 3، هنا 94 هكاك. الا غيرنا واحد من هاد لو بلا هذا غادي ياثرنا على هاد 3، الا غيرنا على هاد واحد هذا ياثرنا على هاد واحد. دونك كنغيروا اللي عندهم ليزون لو دوبل عنده ولا كامل دوبل ليزون قلال، ها هو هذا دوبل ليزون، ها جوج كاين شي حاجه، هذا 4. دونك كنغيروا هادو هما اللي كيتغيروا، هذا وهذا هما كيتغيروا في اللون، صافي سي بيان. يعني غادي نجي انا لهنايا اشنو غادي نقول لك؟ غادي نقول لك بي ار تكون كيما هي، ها هي بي ار. دونك في
في هذا البلا هذا ما غادي يتغير والو، غيبقاو كيما هما ها هو. دونك هاد البلا هذا ما تغير لنا حتى حاجه، القيم ما تغيروش. سي بيان. دونك غيكون عندنا هنا اف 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 اف، هانتوما اف اف اف. سي بيان. الوغ دابا غادي نشوفو، غادي نغيرو واحد في هاد لي لاكس هادو، اما هذا اما هذا. هانتايا غادي نغيرو واحد فيهم، انت اختار اللي بغيتي، راه بحال دونك تغير اللي بغيتي. دونك حنا نغيرو بحال هذا اللي درتي هذا، غادي يرجع مالو، غادي يرجع دوبليزو، وهذا غادي يكون عادي. سي صافي. حنا درنا التمثيل ديالنا، شي حاجه بسيطه بزاف. لي زونغل غتكون هنايا 90 درجه، ما تغير لناش. صافي سي تري بيان. الوغ ولكن هنايا دونك كنقولو صغار شويه كنقولو 90، دونك هنايا كنقولو 90 في غياب. المهم ان لي زونغل غتكون 90، ولكن في الغياب كتصغر شويه، ما عليناش. كتصغر القيمه شويه لان بدلنا بواحد دوبليزو، يعني غادي يغير شويه الشكل. اشنو غادي يولي؟ غادي يولي عندنا واحد الهرم، داك لا باز ديالو كاري. صافي سي بيان. يعني نقولوا هرم بيراميد كاري. ها هو هذا بيراميد كاري. هنايا بعدا في الاولى نديرو لا فيغور دو ريبليسيون ما كتغيرش، لا فيغور دو ريبليسيون ديال هذا ما كتغيرش، يعني اوكتا ادر. سي بيان. الوغ نشوفو لا جيومتريك دو موليكول. لا جيومتريك دو موليكول هنايا دونك غادي تغير، تولي كاري، غادي تولي هرم عندو لا باس كاري، يعني بيراميد كاري. كتبوها هنايا بيراميد كاري. هادشي خاصكم تفهموا، باش الا فهمتوه، الا نسيتو هادشي غير بالرسم كتعرفو. صافي كتحيدو هادو كيبان لكم ملي في هرم ولا باز ديالو كاري، كتبقى تعقل عليهم. صافي سي تري بيان. دونك هاد اللوكال اللي كاينين في هاد البارتي نمحيو ونشوفو عاوتاني الحالة أخرى بالنسبة للبي. وصلنا لهاد التالتة هادي، دونك نشوفو ليكزومبل هنايا. كاين عندنا هنايا دو اكزومبل بحال بي او اف 4، وكاين بي ار اف 4. بي ار اف 4 موان، إشارة موان. سي بيان. نتوما اختارو واحد فيهم، حنا نختارو هاد بي او اف 4. صافي نتوما خدمو عاوتاني هذا. الوغ عندك او غادي يكون اف هنايا، اف هكا، اف هكا، اف هكا. هانتوما دونك هادشي راه قريناه في ستركتور دو لويس. اكس او شحال غادي يكون عندو من دوبليزون؟ غادي يكون عندو جوج، واحد جوج لي دوبليزون. صافي سي بيان. الوغ غنجيو نحسبو دابا بي شحال كتساوي لنا ان، وهو عدد لاطوم اللي دايرين بي، واحد جوج ثلاثة ربعة، زائد ام وهو عدد لي دوبلي اللي هما جوج. سي بيان. يعني شحال؟ 6. يعني كنخدمو في بيغا 6. سي تري بيان. غنشوفو دابا السيمبول ديالو، الرمز ديالو اكس او. التيوب كيتسمى تيوب، التيوب ديال هاد العنصر الكيميائي اللي عندنا. الوغ غادي يولي 4 هنا 4 حيت عندنا 4 ديال لاطوم اللي مع لاطوم سنترال، وجوج حيت عندنا لي دوبليزون. سي بيان. دونك دابا جينا نرسمو دابا الرسم ديالنا. غادي نشوفو الرسم السابق. شكون اللي غادي نغير؟ هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا؟ سي بيان. غادي نغيرو هذا لاكس ديالنا، حيت قلنا غادي نغيرو لي لاكس. دونك غنغيرو هذا. اشنو غادي يولي عندنا؟ غادي يولي عندنا واحد الكاري. سي بيان. في واحد البلون. سي بيان. يعني اشنو غنديرو؟ غتولي عندنا بي او دونك قلنا هذه ما تغيرش، دونك اف ياك، وقلنا هذه حتى هي ما تغيرش. سي بيان. لا ميم شوز حتى هذه ما تغيرش، ما نقيسوهاش، وقلنا هذه هي اللي نغيرو. سي بيان. صافي. دونك هادو غادي يتحولوا لنا لاش؟ دوبليزو. ها هما دوبليبل، عفوا دوبليبل.
سي تري بيان. يعني الشكل اللي دونك هادو ما عندناش، يعني لا جيومتريك دو موليكول هي واحد المربع كان في واحد لو بلون، ها هو كاري بلون صافي. سي تري بيان. لي كيستيون هنا كيتحطوا دونك لي زونغل هادي يوليو 90. دونك هنايا في الاول صغارو شويه، دابا غادي يوليو 90، غادي يرجعو 90 درجه. علاش؟ لان هادو كيأثروا شويه على هادو، وهذا كيأثر وكيرجعو كيما كاين، هذا كيأثر من هادي وهذا كيأثر من هادي بلا ميم فورس لا ميم كلشي. دونك غادي يكونوا باقيين في بلاصتهم صافي. سي تري بيان. دابا واحد واقف هكا، واحد كيجبدو من هاجي، واحد كيجبدو من هاجي، بحال انا كنجبد السيلو من هاجي وانت كتجبد من هاجي بلا ميم فورس وكلشي. دونك غادي يبقى في بلاصتو ما غاديش يتغير. دونك الزاويه في بلاصتها هي 90 درجه صافي. سي بيان. لي زونغل 90 درجه باش تغير لنا فيغور دو ريبيتيسيون ما تغيرناش كما قلنا. دونك الدقيق لا جيومتريك دو موليكول غادي تغير، غادي يولي عندنا كاري، يولي عندنا كاري بلون، كاري بلون صافي. كاري بلون سي تري بيان. نحيو نشوفو الحالة الأخرى. دابا وصلنا 3 من 4 ل 5 في ساعة نديرو. الوغ نخدمو غير 4 ل 5 راه باينة غتعطينا 180. الوغ شكون هي الرابعة؟ هي فورم. نعطيو اون جينيرال باش من اون جينيرال صافي. اون جينيرال غادي يكون عندنا واحد العنصر ا، دونك غتكون عندنا هكا باش منطولوش ا اكس 3 او 3، يعني غادي يعطينا هاد الشكل هذا صافي. ا هي لاطون سونطرال صافي. لا ستركتور دو لويس غتكون بحال هكا، دونك غتكون هنايا ها اكس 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 فيها 3 الاكسات صافي. هذه هي. وغادي يكون عندنا شحال هنايا؟ عندنا 3 1 2 3 صافي. هذه هي ستركتور دو لويس، يعني غادي يكون عندنا العناصر هادو هما لي زاتوم، يعني 3 هما 3 اللي هي وشحال من دوبل ليبر كاينين 3 صافي. الا جينا للرسم غادي يكون لا ميم شوز ها ا. دونك هنايا تغيروا هاد الجوج، دونك سامبلو غنغير واحد في هادو صافي. نغيرو اكزومبل هذا غادي يولي عندنا بحال هكا ها اكس، دونك هذا نغيرو غادي يولي عندنا بحال هكا. غادي يولي غادي يولي دوبل ليبل لان واحد يتحول. دونك هذا غادي يولي بحال هكا اكس، وهذا غادي يولي لنا اكس، وهذا وهذا سي بيان. الوغ الشكل ديالو كما كتشوف دونك ها هو، وعندك واحد هنا داير بحال هكا هكا وهكا، يعني الشكل ديال الطيب طيب شكله هو بحال الطيب سي بيان. والزاويه ديالو شحال غتكون؟ دونك هنايا 90 ماغاديش تغير. دونك هنايا لان هذا غادي ياثر على هذا وهذا ياثر على هذا، يبقاو تقريبا 90 درجه. دونك لي زونغل كتبوهم هنايا، لي زونغل ديال هذا هو 90 ياك. تاني حاجه شكون هو؟ تاني حاجه شنو غادي نشوفو؟ غادي نشوفو لا فيغور دو ريبيلسيون. لا فيغور دو ريبيلسيون هنايا شحال غادي تكونو؟ دونك لا فيغور دو ريبيلسيون هنايا راه غيرنا هادو مع هادو، شتي عطاتنا 90 هكا سي بيان. دونك غنعطيك 90 هكا. دونك هذا عمودي على لو بلا اللي عندنا، يعني هاد لا فيغور دو ريبيلسيون. شنو غادي ندير لا فيغور دو ريبيلسيون؟ لا فيغور دو ريبيلسيون شنو هو؟ اوكتا ايتر ماغاديش تغير سامبلومون. ثالث حاجه وهي جيومتريك دو موليكول. شنو قلنا؟ فورم دو تي صافي. سي سامبلومون سي تري بيان. نشوفو الحاله الاخيره فاش غادي يكون عندنا اكس 2 و او 4، يعني غادي يكون غادي تحيد واحد غادي يتحول لدوبل لي سي بيان. غادي يكون غادي نحيدو واحد من هادو بحال هذا وغادي نحولوه لدوبل لي، يعني شنو ولا لنا بحال واحد الضغوط واحد المستقيم. دونك هادو كيأثروا وهادو كيأثروا، دونك كيبقى لنا واحد لينيير، شي حاجه لينيير يعني اوكتي. دونك هنايا غادي تغير الدرجه غتولي 180 دوغري. دونك هنا 180
وغادي تولي هنايا جيومتريك دو موليكول. هاد التغيير حتى هي تولي لينيير. سي تري بيان، حنا سالينا في البارتي ديالنا صافي. الوغ اشنو فهمنا في هاد الكور هذا في هاد البارتي الاول؟ الوغ عرفنا لا جيومتريك دو موليكول، عرفنا فيك كيفاش الزوايا، القيم ديال الزوايا، عرفنا شكون اللي لا بروميير انفيريور. هنا كاين اللي كيأثر على الزوايا بحال الالكترونيغاتيفيتي حتى هي كتأثر. هادشي غنشوفوه الحصه الجايه ان شاء الله. المهم انه شنو فهمنا دابا؟ فهمنا ان لو دوبل ليبر هو المسؤول عن لا جيومتريك دو موليكول، هو اللي كيغير لنا القيم ديال لي زونغل. شكون؟ لي دوبل ليبر. كل ما كان لي دوبل ليبر كتر كل ما لي زونغل كتغير. سي بيان صافي. الوغ كما شفنا البارتي الاولى هذه بالنسبه لهاد الشابيط سهله بزاف، شي حاجه بسيطه بزاف، دونك غير شي حاجه كتحفظها وصافي. دونك من الاحسن انك تشوف الكور ديال لي بروف ديالك وشوف الاسماء اللي حاط لك لي بروف. دونك انت راك فهمتي دابا كيفاش كنخدموا، كيفاش كنحددوا الاشكال اكسيتيرا صافي. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله تاع الكور ان شاء الله.